فيديو كل يوم، ازاي تقص قائم عدل او 45 مظبوط؟ ده السؤال او المعضله اللي بتقابل كل الناس اللي بتحب النجاره. فخلوني اقول لكم على اداه هايله هتساعدنا على القص بمنتهى النظافه والدقه. صندوق القطع ده يا سيدي بقى الدليل اللي هيعلمك ازاي تقص باحتراف، ولما تتعلم القص عليه هتفضل برضه تستعمله لانه هيسهل عليك القص ويخليه اسرع. بثبته في البنك سواء بالمسامير لو كنت هستعمله كتير او بالقمط لو كنت هستعمله كل فين وفين. الشفه دي عشان يشبط كويس في مكانه وما يتحركش. بجيب بقى الخشبه او السدابه اللي عايز اقصها، بحطها في الجنب المقابل من الصندوق مش في الجنب اللي عندي المقابل، لان المنشار بيقص اثناء عمليه الدفع، فالافضل ان الخشبه تكون على الطرف المقابل. ده كده العلام اللي هقص عليه قائم، بحطه عند فتحه النص، دول فتحتين الزاويه القايمه، واخلي مثلا خط العلام على شمال الفتحه، وابدا احط المنشار السحقه بتاعي في الفتحه بتاعته وابدا القص. هيديني زاويه قائمه تماما. ولو كنت عايز زاويه 45 يمين او 45 شمال بستعمل الفتحات دي. بعمل العلام بتاعي على الخشبه وبحط بدايه العلام عند بدايه الفتحه وابدا القص. هنحصل على افضل قصه 45، وكل سنه وانتم طيبين.